Coucou, on commence par le gommage le visage. راح نستعمل فيه صابون دزاير ولا صابون بلدي. هاد le savon راح ندير به ال gommage الوجه ديالي، رايحة نطليه على وجهي ونخليه من 5 ل10 دقائق ومن بعد نغسلو بالماء الدافي. هاد الصابون معروف من بكري، ينقي la peau très bien، ينقي les pores وتاني كيحبس هادوك الافرازات تاع الزيوت اللي يطلعوا للبشره، en plus يبيضها ويساعد ينحي التصبغات و les taches اللي يكونوا على البشره. كي نكملو نستعملو ماء دافي باش نغسلو ونراونو هكا شويه. Bien sûr راني نوري لكم في يدي، بصح راني استعملته تاني في وجهي، ومن بعد نغسلو بالماء الدافي. Le premier masque اللي راح نستعملوه هو هذا تاع حليب، جيلاتين وقهوه. كتبوا برك في التيك توك ماسك تاع جيلاتين يطلع لكم وتشوفوا الطريقه. هذا ينحي les points noirs وكيف كيف ينحي كامل هذوك الشوائب على البشره. Le deuxième masque راح نستعمل les masques l'hydratation، هذا تاع كاريتي ب la base تاع العسل، بزاف هايل، يرطبو بزاف la peau، en plus يمدولها la brillance. راح نحطو على البشرة ديالي، نخليها هكداك من نص ساعة حتى 45 دقيقه وين نحس بلي هذاك السيروم كامل دخل الوجه. كي نحي هذاك le masque نبدا تاني ندير des mouvements circulaires على وجه ديالي حتى يولي ناشف وهذاك السيروم يدخل للبشره. وهنا البشرة ديالنا تكون جاهزة باش هكذاك تستقبل ال sérum، la crème hydratante. واذا درتو هاد العناية في la journée، donc تستعملوا تاني écran total.